شخصية الإنسان. خلق الله عز وجل الناس بأشكال وألوان مختلفة، فلكل منا شكله الذي يختلف عن الآخر ويتميز به عن الجميع، وكذلك الشخصية، فلكل إنسان شخصيته التي تختلف عن الآخر. فهناك من يتمتع بشخصية صلبة لا تتأثر بالعواطف ومشاعرها قريبة إلى البرود، وهناك شخصية رقيقة وحساسة، وهناك الشخصية المسالمة التي ترضى بأي شيء، وهناك الشخصية التي تبحث عن الكمال، والشخصية الآنية التي لا يهمها سوى نفسها، وهناك الشخصية التي تتصف بالطيبة ونقاوة القلب المحبة للخير وللجميع. وبين جميع هذه الخطوات نتوه في معرفة شخصية الإنسان ومعرفة الأشخاص التي تحيط بنا من حولنا لنعرف كيف نتعامل معها. فهناك شخصيات يجب الحذر عند التعامل معها، وهناك شخصيات نسعى للتقرب منها لنتخذها قدوة حسنة لنا. فكيف يمكننا معرفة شخصية الإنسان؟ السلوكيات والتصرفات شخصية الإنسان هي جزء من تصرفاته وأفعاله وكذلك أقواله، فحديث الشخص يعبر عن شخصيته، وطريقة سير الشخص تحدد شخصيته، والحركات والإيماءات وكذلك ملامح الوجه. فقد يستغرب البعض كيف لملامح الوجه أن تحدد شخصية أحدهم، وأبسط دليل دائماً ترى الشخص العصبي قاضب الجبين زام من فمه ينظر بكل قسوة، أما الشخص المتفائل المرح ترى الابتسامة تعلو وجنته والعيون لامعة وحركاته تلقائية، أما الشخص اللئيم فتجد نظرات أعينه متخفية، يضع قناعاً على وجهه ليخفي وراءه ما يحمله في قلبه من ضغينة وحب للامتلاك، أما الشخص الطيب فتجد البراءة في عينيها والبسمة الرقيقة على وجنتيها وحركاته بسيطة غير مفتعلة، أما الشخص الخجول فيتمتع بنظرات الحياء واللطف وحركاته هادئة وبطيئة جداً ويتصف بالانطوائية. كل هذا يساعدك في معرفة شخصية الأفراد الذين يحيطون بك لتعرف كيفية التعامل معهم. كيفية معرفة شخصية الإنسان يتم ذلك من خلال معرفة أنواع الشخصيات ومعرفة الصفات التي تتميز بها كل شخصية. الشخصية الانطوائية، فإذا كنت تتمتع بتصرفات انعزالية وتحب البعد عن الناس وأن تجلس مع نفسك، وأفضل أوقاتك هي التي تقضيها بعيداً عن الناس، وتتلعثم وتتلبك عند الحديث مع أحدهم، فالسبب في بعدك عن الناس ووحدتك هي عدم مقدرتك على التواصل الجيد مع الناس. فالشخصية الانعزالية إما تنعزل لأنها تشعر أنها أفضل من الجميع وأن لا أحد لديه الحق في التفاعل معها، أو لأنها تعتقد أنها أقل من الناس وأن جلوسها بينهم سيقلل من قدرها وإحساسها بأنه لا يوجد أحد يستطيع أن يشعر بها. والخطأ ليس في أنه لا يوجد من يشعر بها، فالعيب ليس في من حولها، بل هذا العيب في الشخصية الانطوائية. فصاحب هذه الشخصية لا يعرف كيف يعبر عن مشاعره، وبسبب امتلاكه للمشاعر الباردة القاسية يهاب الجميع من كسر الحواجز التي بينهم وبين الشخص الانطوائي. وفي المقابل حامل هذه الشخصية لا يمتلك المقدرة على الشعور بمن حوله ومشاركتهم له، ففاقد الشيء لا يعطيه. الشخصية الاجتماعية هي التي تنمو بين الناس، وقاعدتها في الحياة أن الجنة دون ناس لا تداس. وعلى العكس من الشخصية الانطوائية، فهي تحب التفاعل مع الناس ومشاركتهم في مشاعرهم وأحاسيسهم، وتستمتع بقضاء الأوقات مع الأصدقاء والأقارب، فتسعى دائما أن يحيط بها عدد أكبر من الأشخاص. وهذه الشخصية تهتم لمشاعر الآخرين وتحب الثرثرة، ولديها جاذبية تقرب الناس إليها، لكن ما قد يعاب عليها أنها شخصية غير مبالية بأي شيء يحدث حولها،
وتهتم لأن يكون لديها طموحات ولا تهتم بنفسها. الشخصية الاستفزازية هي الشخصية التي تسعى لأن تكون الأفضل، وذلك من خلال التقليل من قيمة من حولها، فلديها القدرة على إثارة أعصاب من حولها، وهي شخصية تتمتع ببرود الأعصاب وببرودة المشاعر. فصاحب هذه الشخصية إنسان يهاب من ظهور مشاعره للآخرين، ويخفي النقص الذي قد يكون بداخله أو موقف عكر مزاجه، فيعمد لتعكير مزاج جميع من حوله، فيبدأ بفعل الأشياء التي تضايق وتزعج الأشخاص، وقد يضطر لفعل ذلك لأنه يهاب أن يحب شخصاً فينجرح، فيعمد لجرح من حوله أو بسبب جرح تعرض له، فيريد أن يأخذ بثأره بأي طريقة. لكن داخل هذه الشخصية قلب ضعيف يتحسس من جميع المواقف التي قد تحدث معه، فيجب الدقة في التعامل مع هذه الشخصية. الشخصية الطيبة صاحب هذه الشخصية يسعى لمساعدة جميع من حوله بطيبة نفس دون هدف أو غاية، فقلبه الرحيم هو الذي يتحكم فيه وفي مشاعره، وقانونه في الحياة حسن الظن، فيضع لغيره الأعذار ويضع نفسه في مكان غيره، ولا يحمل في نفسه أي ضغينة أو حقد. وأحب الأعمال لديه التسامح ومساعدة الآخرين بكل ارتياح ودون أي مصالح أو أهداف مخيفة بداخله. ورغم جميع مواصفات هذه الشخصية التي تعتبر كنزاً لمن يتصف بها، إلا أن الكثير يهاب من هذه الشخصية التي تعتبر مضطهدة في المجتمع، فدائماً ما تقع في شباك الحاقدين والجاحدين الذين يترجمون أفعالهم بأنها ساذجة وغباوة، وذلك لأنهم يشعرون بالغيرة. فالشخص الطيب تنجذب له القلوب بسرعة بسبب نقائه. الشخصية الضعيفة هي الشخصية التي لا تعرف كيف تواجه من حولها، ولا تستطيع حل المشاكل التي تواجهها، فتلجأ عند أتفه المواقف لتستنجد بمن يساعدها. وقد تكون بعض الأسباب والمواقف هي التي جعلت من صاحب هذه الشخصية أن يكون ضعيفاً، أو بسبب قلة خبراته وقلة نضجه الفكري، ليس لأنه غبي، بل على العكس، إنما تهربه من مواجهة المشاكل هو ما يجعله يصبح لديه قصور. وصاحب هذه الشخصية يكون بالعادة إنسان خجول ويهاب من مواجهة الناس، فيفضل الصمت على قول الحقيقة. وأكثر من يلجأ لهذه الشخصية هو الإنسان الذي يتهرب من المسؤولية، فيفضل أن يكون شخصية ضعيفة على أن يتحمل المسؤولية. الشخصية القوية على العكس من هذه الشخصية تكون الشخصية القوية والتي يتمتع صاحبها بالقدرات العالية في العديد من نواحي الحياة، وهو شخص يقدر ذاته ولديه ثقة بالنفس، فهو يعلم أن لديه مميزات يسعى دائما لتطويرها، وهي شخصية يعمل الناس لها حساب ولا يستطيعون أن يتعدون الحدود ضده، على عكس أصحاب الشخصية الطيبة أو الضعيفة. ورغم ذلك يجتمع الكثير حول هذه الشخصية كي يتعلمون منها ويكتسبون الخبرات منها ويتقربون منها بسبب قدراته المتعددة وقدرته على حل المشكلات واتخاذ القرارات الحاسمة. وهي شخصية رغم قوتها إلا أن صاحبها يتمتع بطيبة القلب والرفق بالجميع. الشخصية القيادية هي شخصية تتمتع بالقدرات العالية، فصاحب الشخصية القيادية لديه العديد من المهارات والصفات الحسنة، وجدير بتحمل المسؤولية، ويمكن الاعتماد عليه في جميع المسائل، وذلك لأن لديه فطنة وحسن بديهة، فيستطيع أن يجمع بين العاطفة والعقل وحل المشكلات بطرق مبتكرة ولها نتائج فاعلة، ويستطيع السيطرة والضبط، ويتعامل مع المشكلات بكل حذر وهدوء، فلا ينفعل، ويستطيع السيطرة على الموقف بسرعة، وله القدرة على فرض قراراته على الآخرين. وقد تكون هذه الشخصية ديكتاتورية في بعض الأحيان، وفي أحيان أخرى
يتمتع صاحب هذه الشخصية باحترامه للآخرين والعدل والإحسان في التعامل، فيوجه شخصيته في الاتجاه الإيجابي ويستخدمها في هدف سامٍ، ومنهم من يستخدمها في الاتجاه السلبي فيكون متغطرساً.